Bonjour mes amis, donc نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نشوفوا درس ديال لي لونتي مانس. لي لونتي مانس هما العدسات الرقيقه. شنو هما لي لونتي مانس؟ دونك نشوفوا لا ديفينيسيون ديال لونتي مانس. كاين لي ديفيرون تيب دي لونتي مانس اي كي سون لي كارactéristiques دي لونتي مانس. دونك هادشي اللي غنشوفوه في هاد الفيديو. Alors, commençons par la définition. Donc, une lentille est formée des matières transparentes. Donc, il est formé, il est fabriqué des matières transparentes. كنصنعوها من واحد المادة شفافة. بحال هاد المادة الشفافة كنعرفوا الفيغ et plastique. Ils sont rigides. شفتو هنا في الشيما. Donc, il est transparent. Donc, هادو هما les différents types des lentilles. Alors, rigide, كتكون صلبة, délimitée par deux surfaces lisses. عندها دو سيرفاس. هاد لا سيرفاس هادي ولا السيرفاس اللي تحت كيكونوا ليس. دونك هنا نشوفوها مزيان. دونك ديليميتي باغ دو سيرفاس. هاد السيرفاس الاول، هاد السيرفاس الثاني ليس. دون لين او موان اسفيريك. على الاقل وحده في هاد لي فاس يكون سفيريك كوم سا. ملي كنقولوا سفيريك سافو دير بحال مثلا هادي سفيريك الا بغينا نرسموها. دونك عندها سيرفاس بلان داكوغ نديرها كوم سا. عندها سيرفاس سفيريك كوم سا. لحقاش هاد لابارتي هنا التحتانيه الي كروزي داكوغ. دونك ممكن تكون عندها المهم اللي اساسي هو عندها دو سيرفاس ليس داكوغ. او موان واحد فيهم غيكون سفيريك. سي بيان. دونك ليبيسور au centre de la lentille est différente de celle au bord. دونك شنو هو لو بور ديال اللونتي؟ هو هذا اللي كيكون الفوق كوم سا. هذا هو لو بور. لو سونتر هو هذا. ماشي لو سونتر. فوالا ليبيسور ديال هذا لو سونتر هو هذا. كتلقاها بحال مثلا في هذا ليكزومبل كتلقاها بلو ايبي كو لو بور. وكاينه دوطخ تيب اللي كتلقاها باغ اكزومبل هذه اللي شيماتيزينيها هنايا كتلقى هاد لو سونتر ديالها موان ايبي كو لي بور. سي بيان. الوغ هذا هو التعريف ديال اون لونتي. خصكم تبقاو عاقلين عليه وتحفظوه لحقاش كيتعاود بزاف في الفروض. دونك اون لونتي اي فورمي دين ماتيير ترونسبارونت فيغ او بلاستيك سي كلير. ريجيد تكون صلبه. ديليميتي باغ دو سيرفاس ليس. دونك عندها ديليميتي سافو دير محدوده بجوج ديال لي سيرفاس كيكونوا ليس. ليس سافو دير ليس هي ملسه ماشي خشنه. طون لين او موان اسفيريك. خصها تكون على الاقل وحده سفيريك من هاد لي سيرفاس. ليبيسور او سونتر دو لا لونتي اي ديفيرونت دو سيل او بور. كيختلفوا ما عندهمش نفس ليبيسور. سي بيان. Alors maintenant, les lentilles sont présentes dans les appareils d'optique les plus courants, comme par exemple هاد لا لوب اللي كتشوفوها هنا. دونك كنستعملوها في بزاف ديال لي زاباراي. دونك كنستعملوها في هاد لا لوب داكوغ. كنعرفوا حنا لا لوب كاملين كنعرفوها. كنستعملوها في لونتي دوي يعني هاد العدسه ديال العين. الوغ كنستعملوها في لي زاباراي فوتو. جميع انواع لي زاباراي فوتو حتى في التليفونات. ديك لاباري فوتو اللي كاينه في بورطابل التليفون بورطابل حتى هما مصنوعين من الكاميرات والعدسات ديالهم مصنوعين من هاد لي لونتي مانس. الوغ اوسي تيليسكوب اي ميكروسكوب تيليسكوب اي اوسي العدس فقط بوغ اميزي ان بو داكوغ. دونك العدس لحقاش العدس سميتو اون فرونسي لونتي وسميتو بالعربيه العدسه لونتي. الوغ فقط بوغ اميزي. دونك les lentilles sont présentées dans les appareils d'optique les plus courants. Donc كنستعملوهم عرفنا فين كنستعملوهم. دونك هذه دوزيام بوين. دونك عرفنا الديفينيسيون وعرفنا كلك utilisation ديالهم في لي زاباراي اللي كنستعملوهم في الحياه ديالنا. Alors c'est bien. Maintenant on va voir les types de lentilles, les différents types de lentilles. كما شفنا قبيله في التعريف قلنا ان دائما كاينه واحد لا ديفيرونس ديال ليبيسور اونتر لو سونتر اي لو بور. بحال مثلا هاد لونتي هادي فوالا. دونك لو بور ديالها هو هذا ولو سونتر ديالها هو هذا. دونك هذا هو لو سونتر. شنو كنلاحظوا في هاد لو سونتر؟ ليبيسور. دونك هذا هو ليبيسور ديال لو سونتر وهذا هو ليبيسور ديال لو بور. الوغ ليبيسور دو سونتر كبار من ليبيسور ديال لو بور.
Par exemple, ici, هنا إلا لاحظنا مزيان دونك هذا إلي كروزي من هنا دونك ليبيسور ديال السونتر هنا راه هو هذا. الوغ ليبيسور ديال لو بور هو هذا. شنو كنلاحظوا هنا العكس ديال هذه. دونك ليبيسور ديال لو سونتر اي inférieur l'épaisseur de bord. Alors, donc هادوم هما les principaux types de lentilles. كما نشوفوا. Alors, كاينه لي لونتي اللي كيكون عندهم لو بور مانس وعندهم لو سونتر ايبي. داكوغ كما كنشوفوا في الشيما. الوغ وكاينه لي لونتي اللي عندهم لو بور ايبي لو سونتر عندهم مانس. داكوغ لاحظتوا الي مانس بارابور او بور. لو بور هنايا ليبيسور ديالو كبيره بارابور لو سونتر ديال لونتي. دونك هاد لو تيب الاول اللي عنده بور mince et centre épais كنسميوهم دي لونتي كونفيرجونت. سي بيان. لي لونتي النوع الثاني لي لونتي اللي عندهم ليبيسور ولا لو بور ايبي وعندهم لو سونتر mince كنسميوهم دي لونتي ديفيرجونت. سي بيان. الوغ لي لونتي كونفيرجونت عندهم بور mince عندهم سونتر ايبي عقلوا عليهم. بالنسبه لي لونتي ديفيرجونت عندهم بور ايبي العكس ديال لي لونتي كونفيرجونت وعندهم سونتر مانس. هادوم كذلك عقلوا عليهم. سي بيان. الوغ دونك جيوميتريكمون يعني هندسيا عرفنا لا ديفيرونس انتر هاد لي لونتي كونفيرجونت اي لونتي ديفيرجونت. دابا نشوفوا لا ديفيرونس بيناتهم فيزيكمون. فوالا دونك نشوفوا لا ديفيرونس بيناتهم فيزيكمون. سي بيان. الوغ بالنسبه لهاد الفوطو هنايا شنو كتمثل؟ هنا واحد التجربه كنديروها حنا كنا كنديروها ملي كنا صغار. جو سي با واش نتوما درتوها ولا حيت كانت معروفه هاد كلشي انه كيجيب واحد لالو وكيدير تحت منه واحد كيوجهها لواحد كاغيط ابيض. الوغ وكيديرها قبل الشمس كتكون بيربونديكولير مع الشمس. الوغ هذيك لي غايون ديال لو سوليي كيهودو بيربونديكولير على لالو. داكوغ وكتبان لنا واحد طاش بلون تري كلير. دونك هاد لا طاش بلون دونك هادي هي اللي كتبان لنا في الورقه. الا خلينا واحد المده تقدر تشعل هاد الورقه بالعافيه. داكوغ سا فو دير لينيرجي سولير كامله كتركز هنا في هاد لو بوين. سا فو دير ديك لي غايون اللي دخلوا من هنا بيربونديكولير سا فو دير غيكونوا باراليل. دونك ملي كيخرجوا من هنا كيتكونسونطراو كاملين كيتركزوا في هاد لو بوين هنايا اللي كيبان. هادشي علاش ديك لينيرجي كامله تكونسونطرات في هاد لو بوين. هادشي علاش ممكن انها تشعل العافيه. سي بيان. الوغ هادي التجربه كنا كنديروها قبل. الوغ بالنسبه لونتي كونفيرجون في لوكا ديال لا لوب مصنوعه من لونتي كونفيرجونت. دونك علاش؟ باسكو لا ليميير اللي كتدخل من لا لونتي كتخرج وكتجمع هنا في واحد لو بوين. هذا هو المعنى ديال كونفيرجونت. الا عقلتوا عليه في الدرس ديال بروباغاسيون في لي فيسو ولا في لي تيب دي فيسو كاين لي فيسو كونفيرجونت وشفنا لي فيسو ديفيرجونت وشفنا دي فيسو باراليل. هما هادوم. داكوغ هادو باراليل. دائما ما تنساوش لي غايون ريبريزونطوهم دائما ديروا لهم فلاش في الريبريزونطاسيون ديالهم. وشفنا كونفيرجون قلنا انها هي اللي كتجمع كوم سا يعني كتكون عندك واحد هادوم سميناهم فيسو حقاش كيتكونسونطراو في واحد لو بوين. سي بيان. وشفنا ديفيرجون اللي قلنا انهم كيتيلوانيو كيتبعدوا على بعضياتهم. هاد لي غايون اللي مينو كيتبعدوا على بعضياتهم قلنا لهم ديفيرجون. دونك هادوم ديجا شفناهم. الوغ هنا في الصوره كما كيبان لكم دونك هذه هي شنو كيوقع بالضبط. دونك ملي كتمر هاد لي غايون باراليل هاد لي غايون كي سون باراليل ملي كيمروا باغ هاد لونتي دونك كيتجمعوا في واحد لو بوين هنايا. هادشي علاش كنسميو هاد لونتي كنسميوها كونفيرجونت. سي بيان. ولا نشوفوا هنا بليغيال دونك كيتجمعوا في واحد لو بوين هنايا. هادشي علاش كنسميوها كونفيرجونت. سي بيان. الوغ بالنسبه لهاد لونتي font converger des faisceaux de rayons lumineux parallèles de lumière. Alors pour les lentilles
ديفيرجونت. دونك كما كتشوفوا في الشيما ان هاد لي غايون باراليل اللي كيدخلوا كما كتشوفوا حتى في الفوتو، وممكن تشوفوهم كذلك حتى في هاد الفوتو بلي ريال. داكوغ. الوغ هنا كتلاحظوا في الفوتو هنا درنا واحد هادو كيتسموا ديافراغم. هاد الديافراغم علاش؟ باش يعطيونا هاد لي فيسو هكا كوم سا. دونك كل ديافراغم كيخرج منه فيسو. دونك لا سورس دو لا ليميير كاينه مورا ديافراغم. الوغ ملي كيمشيو هما كيمشيو باراليل. داكوغ. في السورتي كيخرجوا يسيلواني. دونك هاد العمليه شنو ممكن نقولوا ان هاد لا لونتي ديفيرجونت fait diverger des vaisseaux de rayons lumineux parallèles de lumière. هاد لي vaisseaux parallèles ولا لي rayons parallèles de lumière داكوغ مي كيمشيو كيدخلوا مع هاد لا لونتي ديفيرجون كيخرجوا ديفيرجي. داكوغ. دونك il s'éloigne. C'est bien. Alors maintenant شنو هي لا ريبريزونطاسيون اللي غنستعملوها حنا دابا دورينافون؟ دونك غنستعملو هاد لا ريبريزونطاسيون بور لا لونتي كونفيرجونت. سي بيان. وغنستعملو هاد الريبريزونطاسيون بور لا لونتي ديفيرجونت. سي بيان. باش تعقلوا عليهم لي فاسيل. دونك نكمل هاد السهم كوم سا غيعطيك هاد لا لونتي. دونك تلاقي هاد الراس مع هاد الراس وتلاقي الراس مع الراس غيعطيوك هاد لا لونتي. هنا كذلك الا لقيتي هاد الراس مع هاد الراس وهاد الراس مع هاد الراس غيعطيوك هاد لا لونتي. دونك الي فاسيل انك تفرق من بين هاد لي دو سامبول. دونك هذا سامبول دو لا لونتي كونفيرجونت الوغ وهذا سامبول دو لا لونتي ديفيرجونت. خصكم تبقاو عاقلين عليهم. سي بيان. Maintenant, on va voir les caractéristiques des lentilles minces convergentes. Donc, les caractéristiques اللي نشوفوا دابا تحتاجوهم سيرتو في الدرس الجاي اللي هو l'image obtenue par une lentille mince convergente. Alors, نشوفوا هاد les caractéristiques. Alors, première chose, donc هادي ديجا شفناها تجربة وعرفنا شنو هي. Alors, لا بغينا نشيماتيزيو هاد الفينومين اللي وقعت هنا. دونك السولاي كيعطي لي غايون. داكوغ. كيمشيو فير هاد لا لوب. دونك هادي هي لا لوب. دونك هاد لا لوب فيها دوك لونتي مانس كونفيرجونت. داكوغ. هي اللي كنرمزو لها بهاد الفلاش كوم سا. دونك عقلوا على لي سامبول. لي سامبول راه مهمين خصنا تبقاو عاقلين عليهم. الوغ هاد لو غايون نيميرو 1 دونك كيمشي كيترافيرسي هاد لا لونتي اي ابري كيمشي ديريكتومون فير هاد لو بوين اللي شفنا هنا. داكوغ. فين كيتجمعو. سي بيان. كيتجمعو في واحد لو بوين. دونك دونك وقعت له ريفراكسيون انكسار ريفراكسيون. الوغ مشى ديريكتومون هاد لو بوين. لو غايون نيميرو 2 مشى ديريكتومون لهاد لو بوين لحقاش خصهم يتجمعو في هاد لو بوين باسكو هاد لا لونتي اللي خدامين بها هي سيتين لونتي كونفيرجونت. الوغ لو غايون نيميرو 3 لا ميم شوز. دونك il traverse la lentille et passe il part directement vers هاد لو بوين اللي كيتجمعوا فيها هاد لي غايون هاد لي 3 غايون. سي بيان. دونك شنو كيتسمى هاد لو بوين اللي كيتجمعوا فيها؟ هاد لو بوين كتسمى فوايي. دونك في لا ليتر فرونسيز كنسميوها هاد الفوايي كتعني فو. هادشي اللي قلت لكم قبيله ان هادي الا خليتيها واحد المده هاد لاطاش هادي راه الورقه كتحرق يعني كتشعل فيها العافيه. دونك سموها هاد فوايي سموها هاد النقطه هادي سموها فوايي وما جا من فو النار العافيه. الوغ هاد لاطاش هادي هي ليماج ديال الشمس ولا ليماج ديال une partie de la soleil. داكوغ. ليماج ديال une partie de la soleil. دونك ميمكنش دير ليماج ديال الشمس كامله حيت كبيره. دونك une partie de la soleil ليماج ديالها جاتنا هنايا. فوالا. سي بيان. هادشي علاش هاد الفوايي هذا كنسميوه فوايي ديماج. داكوغ. فوايي ديماج حقاش هنا كاينه ليماج وفي هاد الجهه هادي شنو كيكون لوبجي. لوبجي عندنا في هاد ليكزومبل اللي عندنا هي الشمس. الوغ كتسمى لوبجي. لو سونس ديال لا لوميير دائما كيكون في هاد الاتجاه. هذا هو لو سونس دو لا لوميير. الوغ ماتنون دونك فهمنا شنو هو الفوايي كنسميوه فوايي وملي كيكون عندنا في هاد الجهه هادي كنسميوه فوايي ديماج. الوغ ولا ديستونس اونتر لونتي اي فوايي ولا précisément entre O اللي هو لو سونتر دو لا لونتي اي لو فوايي كنسميوها ديستونس فوكال. دونك هاد لا ديستونس هادي
هذه كنسميوها ديستونس فوكال كنرمزوا لها باف صغيره. دونك كتساوي او اف هي المسافه بين او اللي هو لو سونتر دو لا لونتي و اف. هاد او كنسميوها سونتر، عقلوا على هادشي هذا مزيان، سونتر اوبتيك، المركز المركز البصري اوبتيك. دونك كيتسمى سونتر اوبتيك. سي بيان. الوغ اون باس ماتنون شنو هو هاد لا فويي. نقدروا نعطيوه واحد ديفينيسيون، بقاو عاقلين على هاد ديفينيسيون لحقاش ممكن تحط لكم ديفيني ان فويي. دونك لو فويي اف ديال لونتي كونفيرجونت اي لو بوين او كونفيرج. عقلوا على هاد او كونفيرج، هو واحد النقطه او كونفيرج، نقطه فين كيتجمعوا. شنو كيتجمعوا؟ لا ليميير لورسكو لا لونتي اي ترافيرسي باغ لي فيسون. دونك هاد لي فيسون اللي هما باراليل، عقلوا عليهم باراليل. دونك حنا ملي كنقولوا كيتكون واحد الفويي هنا، خص هاد لي فيسون اللي كيدخلوا خصهم يكونوا باراليل. عقلوا على هادشي مزيان، الله يرضي عليكم، خصهم يكونوا باراليل. عاد كنقولوا انه كيتكون فويي هنايا. دونك هاد لي فيسون باراليل ملي كيمشيو كيدوزو من هاد لا لونتي ماس كيتجمعوا في واحد النقطه سميتها فويي. دونك كنقولوا اي لو بوين، عقلوا على هاد لا فراز بالضبط، اي لو بوين او كونفيرج لا ليميير. اي لو بوين او كونفيرج لا ليميير، كتجمع هذيك لي غايون lumineux. C'est bien. Donc, et la distance focale et la distance entre le foyer et la lentille. Il dépend de la lentille. Donc, la distance locale, elle est la lentille. Quelle lentille a la distance locale d'elle. D'accord? Quelle lentille a la distance locale d'elle. Est-ce qu'il y a une différence? Donc, quelle lentille a la distance locale d'elle. C'est bien. Alors, هنا خصك تفرق ما بين اف، هذا الرمز هذا اف، دونك كنعنيو به فويي. ملي كتكون عندك كرون اف ça veut dire foyer. ملي كتكون عندك بتيت اف كتعني ديستونس فوكال. فرقوا بيناتهم مزيان، الله يرضي عليكم ما تخلطوش بيناتهم. كرون اف فويي، بتيت اف ديستونس فوكال. الوغ ماتنون الا كانت عندك باغ اكزومبل هذا، دونك نعاودو نرسمو هذيك، نرسمو هاد الشيما كوم سا. دونك عندي هادي لونتي مانس كونفيرجونت لحقاش عندنا لي فليش كوم سا. هذا هو لو سامبول ديال لي لونتي مانس كونفيرجونت. وعندي هنا فويي. هاد الفويي قلنا في الجهه ديال ليماج قلنا كنسميوه فويي ديماج. فويي ديماج كنرمزو له باف، فويي ايماج ولا ديماج. هنا دونك لو سيميتري سيميتري ديال اف بارابور لهاد او قلنا هو السونتر اوبتيك. دونك سيميتري سا فو دير او اف هتكون كتساوي او هاد اف بريم مثلا. دونك او اف هو ديستونس فوكال و اف هو فويي ديماج. هاد اف بريم اللي كتكون عندي فيها الجهه اللي كيكون فيها لوبجي كنسميوها فويي دوبجي. سي بيان، فويي دوبجي. وحنا راه قلنا ديجا هنا كيكون دائما عندك لوبجي وفي الجهه كيكون عندك ليماج. اذا هاد النقطه هادي تسمى فويي ديماج، ولا سيميتري ديالها بارابور هاد لو سونتر اوبتيك اللي عندنا هنايا اف بريم كتسمى فويي دوبجي. سي تو. الوغ ماتنون عندنا هاد لي دو لونتي. شنو كيوقع؟ عندنا لونتي نيميرو 1 وعندنا لونتي نيميرو 2. بيان سيغ هاد لي دو لونتي سو سون دي لونتي مانس كونفيرجونت. حنا دابا كنديرو لي تيب ديال لي لونتي مانس كونفيرجونت، ما نديروش لي تيب ديال لونتي مانس ديفيرجونت. دونك غتشوفوها في سنوات اخرى. دونك هاد العام ما عندكمش. الوغ ولكن خصكم تكونوا عارفين شنو هي هاد لا لونتي مانس ديفيرجونت. خصكم تكونوا عارفها وعارف شنو الفرق بينها وبين لا لونتي مانس كونفيرجونت. مي في لي تيب ديال لي كاركتيرستيك وفي لا فورماسيون ديماج اكسيتيرا غنشوفوا فقط لي لونتي مانس كونفيرجونت. سي بيان، سواء في هاد الدرس هذا سواء في الدرس الجاي. الوغ شنو كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا ان هاد دونك لاحظوا معايا دائما لي غايون اللي كيدخلوا كيكونوا باراليل. عاد كيتكون هاد الفوايي. داكوغ لما كانوش باراليل راه غنشوفوا في الدرس الجاي شنو كيوقع. سي بيان. الوغ هنا ركزوا على انه باراليل كتكون هاد الفويي. هاد الفويي اللي تكون لينا هو الي بلي بروش لا لونتي. سي بيان. وفي ال 2 هو بعيد على لا لونتي، بلي لوان على لا لونتي. سي بيان. دونك لا لونتي ال 1 fait converger les rayons lumineux plus que la lentille L2. دونك كل ما كانت هاد الفويي اللي كتكون الا بغيت ندير كومباريزون اونتر دو لونتي مانس
convergente. Donc كنشوف هاد لي فوي اللي كيتكون لي شكون اللي فيهم قريب لا لونتي. دونك مثلا في L1 الفوي اللي تكونت قريبه لا لونتي كنقولوا عليها انها fait converger les rayons lumineux plus que la lentille L2. ولا كنقولوا on dit que la lentille L1 donc هذه اللي عندها فوي plus proche la lentille est plus convergente. donc كل ما كانت فوي قريب لا لونتي كتكون بلي كونفيرجونت، وكل ما كانت هاد الفوايي ديماج اللي كتكون لي هنا لوان من لا لونتي كنقولوا انها موان كونفيرجونت. سي بيان. دونك هنا غنخرجوا بواحد كاركتيرستيك جديده اللي هي غنسميوها لافيرجونس. دونك لافيرجونس دونك كنرمزوا لها بالسي. دونك هادشي خصكم تعقلوا عليه. دين لونتي كونفيرجونت et sa capacité القدره ديالها à faire converger un faisceau de lumière qu'il reçoit. دونك هذاك الفيسو اللي كيجيو عندها عند لا لونتي، دونك القدره على انها تجمعهم، القدره التجميعيه ديالها انها تجمعهم كتسمى لافيرجونس. سي بيان. يعني كل ما مثلا هذه نقرناها مع هذه، دونك شكون اللي غتكون عندها لافيرجونس كبيره؟ هي هذه. علاش؟ لحقاش عندها قدره كبيره انها تجمع، حيت قلنا لي بلي كونفيرجونت يعني اللي عندها القدره كبيره انها تجمع هي اللي كتكون لا فوي اللي كتكون عندها كتكون بلي بروش لا لونتي. سي بيان. الوغ العلاقه اللي كنحسبوا بها مادام اننا كنهضروا على المسافه، دونك هاد لا ديستونس فوكال واش بلي بروش لا لونتي ولا loin de la lentille. donc on a la distance focale ici. donc هادشي علاش العلاقه اللي عندنا اللي هي C هي l'avergence est égale à 1 sur F. F هي la distance focale. F هي la distance focale. donc la distance focale الوحده ديالها هي المتر. c'est bien كنحسبوها بالمتر. C s'exprime dans le système international en dioptrie. dioptrie كنرمزوا لها بهاد الدلتا بتي دلتا. donc dioptrie عقلوا عليها مزيان. donc tel que 1 dioptrie est égal 1 sur 1 mètre. 1 dioptrie est égal 1 sur 1 mètre. donc alors c'est bien. donc فهمنا شنو هي كاع لي كاركتيرستيك ديال اون لونتي مانس كونفيرجونت. الوغ في لي زيكزيرسيس غنزيدو نفهمو هادشي مزيان وغنديرو لي زابليكاسيون ديالنا ونعرفو كيفاش نحسبو هاد سي سور سي est égal à 1 sur f يعني 1 sur la distance focale، ونعرفو كيفاش نستعملو الوحدات. دونك هادشي في ليكزيرسيس اللي اساسي دابا فهمو الدرس هو اللي مهم. من بعد في لي زيكزيرسيس في لي زابليكاسيون غتزيدو تفهمو وتزيدو تعمقوا هادشي اللي شفنا في الدرس، وغنزيدو نتعمقوا مزيان مع نشوفوا الدرس الثاني الدرس اللي مور هذا اللي هو مهم بزاف ديك الدرس اللي هو l'image obtenue par une lentille mince convergente. Et merci à votre attention et aux vidéos prochaines, Inch'Allah.